السلام عليكم، نتمنى تكونوا بأحسن الأحوال. وصفة اليوم هي وصفة كيك جد لذيذة هشة وسهلة التحضير، اللي ممكن تكون اقتراح لعائلتك أو لضيوفك. وكما العادة سوف نحضرها معا خطوة بخطوة، ولكن قبل ما نبداو نتمنى تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا خاصية الجرس ليصلكم كل جديد قناة مقيلة، وأكيد ما تبخلوش عليا باللايكات. وبسرعة إلى مقادير الكيك. ولتحضير الكيك سوف نحتاج إلى 150 جرام من الدقيق أو كأس ونصف شاي من الدقيق، و100 جرام من سكر حبيبات أو كأس شاي، وبيضتين، وكذلك إلى كيسين من الخميرة الكيماوية مقدار 7 جرامات أي ما يعادل 14 جرام، و100 مليلتر من الحليب. كما سنحتاج إلى 80 مليلتر من الزيت النباتي، وكذلك رشة ملح. كما سنحتاج إلى تفاحتين إلى 3 تفاحات على حسب حجم التفاحة، وكذلك إلى مبشور الحامض أو زيت دو سيترون. وبالنسبة لمقادير الكريمات سوف نحتاج إلى 100 جرام من سكر حبيبات، وكيس فانيلا من 7 جرامات أو قليل من الفانيلا إذا كانت متوفرة لديكم، وبيضة واحدة. كما سنحتاج إلى 80 جرام من الزبدة المذابة. ولنبدأ طريقة التحضير. وفي إناء أو بول نضع البيضتين، سكر حبيبات، ورشة ملح، وكذلك مبشور الحامض أو الليمون. ونقوم بالتطريب سواء بطراب يدوي أو بطراب كهربائي. نطرب جيدا إلى أن تمتزج العناصر ويذوب لنا السكر. ومن ثم نضيف الزيت والحليب ونطرب مرة أخرى. ومن بعدها سوف نضيف الدقيق تدريجيا مع التحريك. وهنا نضيف كيسين الخميرة الكيماوية. ونقوم بإضافة ما تبقى من الدقيق. ومن بعدها نفرغ الخليط على قالب الحلوى أو مول الحلوى بعد ما نكونوا دهناه بالزبدة ورشيناه بالدقيق أو الطحين.
سوف نضعه جانبا ونقوم بتقطيع التفاح إلى قطع صغيرة. ومن بعدها نقوم بتوزيع قطع التفاح فوق العجين أو لاباغاي. ندخله إلى الفرن لمدة 20 دقيقة على درجة حرارة 180 درجة كمدة طهي أولى. ومن بعدها نقوم بتحضير الكريمة، وفي إناء نقوم بوضع البيض، سكر سنيدة وسكر حبيبات، ونضيف النكهات. هنا نكهة اختيارية، يمكن تستعملوا سكر فانيلا أو الفانيلا حبيبات أو بودرة الفانيلا واللي هي استعملت. وبالنسبة للنكهات هي اختيارية، يمكن استبدال الفانيلا بالقرفة مبشور الحامض أو حبيبات الشوكولا. وبعد 20 دقيقة نخرج الكيك ونقوم بسقيه بالكريمة اللي حضرناها. وندخله مرة ثانية إلى الفرن، هذه المرة لمدة 10 دقائق فقط على درجة حرارة 180 درجة، وغادي تكون هي هذه مدة الطهي الثانية. ومن بعد 10 دقائق الكيك هو جاهز، نتركه حتى يبرد، ومن بعدها نزيل القالب أو مول الحلوى، وأبرا كدبرا أو الكيك جاهز. ويمكن تزيينه بسكر غلاسي كما كتشوفوا على الصور. كانت هذه وصفة اليوم، كيك بالتفاح، ولا أسهل وجد لذيذة. نتمنى تكون نالت إعجابكم، ونتمنى تجربوها وتبعتوا لي صورة على إنستغرام القناة، أو تكتبوا لي بأنكم جربتوها أسفل في التعليقات. وما تنساوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناة. نقول لكم شهية طيبة، وإلى الملتقى مع فيديو جديد ووصفة جديدة دائما على قناتكم قناة مقلة. في أمان الله.